اهلا، السلام عليكم حبيباتي، كيف دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم مع فيديو جديده ان شاء الله. مرحبا بالبنات كاملين اللي كيشوفوني حاليا. فمهم لا فيديو ديال هذا النهار جيت باش نهضر معكم، نقول لكم بعض الهضره اللي عندي في الدماغ ديالي وعندي في القلب ديالي وبغيت نتقاسمها معكم. بما ان هاد يومين شفت واحد الحاجه جاتني في شي شكل، جاتني عجيبه وغريبه وبغيت نعطي الراي ديالي فيها. اللي بغيت نقول لكم هو ان مهم الوالد ديالي طلع، بابا طلع من فاس جا لعندي. مهم بحيث راه شفتو هذايا اللي توصلت بهم من عند خويا، كانوا شي حوايج ديالهم ماشي ديالي انا، وطلع لهنايا باش يهبط هذاك الشيء مع ماما وحماتي كذلك. المهم هو يهبطوا بحالاتهم، المهم طلع على اساس باش يهز معاهم، لان داك الشيء ثقيل وهذا باش يصيفطوه وهذا وهذا وهذا. مشينا عنده لاكار. فاش مشينا عنده لاكار اشنو شفت التران عامره ومطرطقه بعباد الله. انا بغيت غير نعرف واش هاد الوقيته هادي عطاوها لنا نجلسوا فيها في ديورنا ونجلسوا مع وليداتنا، وما نختلطوش في واحد البلاصه اللي فيها جمعيات، وما نخرجوش للزناقي ونبقاو كندوروا الا للضروره، الا يعني اللي غتمشي تقضاي ولا لا غتمشي للخدمه ديالك فقط. بقيت كنشوف نورمالمون اصلا، يعني حنايا هنايا في الناظور الترا ما كتكونش نورمالمون عندنا عامره، يعني كتكون تران خاويه في العطل كتعمر. وهذاك الشيء اللي شفت تران نورمالمون مشات من بلاصه فين كنسكن انا الناظور، مشات عامره هكذا، يعني الناس ديجا راهم جايين مسافرين. وفي نفس الوقت الناس اللي هبطوا في نفس لاكار اللي هبط فيه بابا ديالنا هنايا هابطين الناس بزاف، سواء كانوا هما سواء برجالاتهم سواء بوليداتهم، يعني الناس جاتهم عطله. وهذه راه ماشي عطله، هذه واحد الوقيته وقفوا الدراسه. واش كتعرفوا شنو هي؟ فين عمرها سمعناها ولا شفناها بان شي دوله وقفات القرايه ديالها في وسط العام؟ هذه ما عمرها ما كانت، اول مره كنشوفوها واول مره كنسمعوها. اذا بما انه ماشي في وسط العام، في الوقيته خصوصا في الوقيته ديال لي زيكزاما، يعني في الوقيته ديال الامتحانات وقفوا الدراسه. بما انه وقفوا الدراسه وعطاو بان ماشي ما قالوش حتى فوقاش، يعني لاجل غير مسمى، ما عارفينش حتى فوقاش غادي يقدروا يرجعوا الدراري للمدرسه، يعني الا وان وصلنا للخطر، وصلنا لواحد الحاجه اللي هي ضروري خاصنا نجلسوا في ديورنا. بما انهم داروا بان الدراري ديالنا يعني التلاميذ ديالنا يقراو عن بعد، يعني وداروا لهم باغيين يديروا لهم مدرس ويدوزوا على الاذاعه، الا وان صافي هاد الوقيته هادي راه صافي ما كاينش الضحك وما كاينش اللعب، يعني وصلنا للوقيته ديال الحقيقه، وصلنا لواحد الحاجه اللي هو هاد الفيروس راه خطير خطير خطير. ولكن حنا كنشوفوا الناس ولاو يسافروا ولاو كيمشيو داين وليداتهم ماشي عند شي، وراه واحد خصو يشد ولادو ويجلس في دارو، ما يخرجش ما حتى شي حاجه. بغيتي تمشي تقضاي غتقضاي دغيا في البلاصه وترجعي، ماشي تبقاي كتساراي ولا تخرجي للكورنيش وتبقاي كتساراي، ولا تمشي للقهوه وتجلسي تقهواي مع الناس. ايوا الا غتمشي للقهوه وتمشي تساراي وغيقريو لنا وليداتنا ويخليوهم مجموعين. بالنسبه الله يعطيكم السر، الامهات اللي عندهم وليداتهم كيديروا لي صال وجلسوهم، بما انهم جلسوا من القرايه، حيت ديجا سولتني واحد المتتبعه قالت لي اسمع عافاك بغيت نسولك، انا ولدي كيدير تيكواندو، وحده قالت لي بنتها كدير البالي ولا ما عرفتش شنو، قالت لي المهم كدير شي حاجه، واش تحبسها من لاصال؟ بيان سور خصك تحبسيها، راه القرايه وحبستيها لها ولا صال حتى لاصال راه فيه النفس، فيه الدراري مختلطين، شي اي بلاصه فيها الاختلاط خصك توقفيها. ديجا هما خرجوا، قريت واحد الورقه كاتبين فيها حتى المساجد غادي تسد، يعني الصلاه ما غاديش تكون جماعه، يعني شوفي الصلاه ما غتكونش جماعه. وعاد لحراك تمشي نتينا تدي وليدات كيلعبوا في ليصال، اللي عندها شي ولدها ولا شي بنتها كيدير لاصال سواء كان تيكواندو، المهم لاصال بصفه عامه شي حاجه، ما يديش وليداتو. هاد الوقيته هادي شدي وليداتك وجلسي حضنيهم في دارك. نقول لكم واحد الحاجه، انا نورمالمون مروه دارت 5 سنين، وراكم تكونوا ديجا شفتوا بان عيد الميلاد ديالها بان فيه 5 سنين.
مروه دارت 5 سنين وعندها اخر فاكسان هو ديال 5 سنين. عيطت لصاحبتي المهم انفيرميير هنايا في الطبيب، عيطت لها قلت لها راه بنتي دارت بنتي خصها دير الفاكسان وداك الشيء. بقات كتهضر معايا وهذا دارت معايا لا غد ليه فاش عيطات لي قالت لي اسماء شدي بنتك عندك ما تجيبيهاش، ما ديري لهاش الفاكسان، ما تخرجيهاش من الدار، ما تصيفطيهاش عند مول الحانوت، ما ديري لها حتى شي حاجه، بنتك تبقى معاك في قلب الدار، ما تخرجش ما تطلش على باب الدار. اذا شوفوا هذا فاكسان يعني ديال 5 سنين اللي خاصني نمشي انا نديرو لها ومجبره على انني نمشي نديرو لها. قالت لي ما تخرجيهاش ما تشمش الهواء ديال الزنقه الفيروس كيدور، وما تجيبيهاش للطبيب باش ما تشمش ريحه ديال الطبيب وبزاف د الحاجات. قالت لي حنا الناس اللي كيجيو لعندنا يعني كيكونوا اما بعادين واما كيجيو صافي وصلوا للطبيب كنديروا لهم الفاكسان، ولكن بما انك انتينا يعني مازال بعيده عليا ومازال كتشاور معايا كتقولي لي واش، حيت انا سولتها قلت لها غير واش شوكات الفاكسان فوقاش كاينه بالضبط النهار باش نجيبه لها مروه هي باش قالت لي هادشي. قالت لي شنو كاين شنو كاين يعني بالنسبه للناس اللي عندهم حتى وليدات خصهم يديروا الفاكسان من الاحسن ما تديوهمش في هاد الوقيته كاع يديروا الفاكسان، خلي دوز هاد 14 يوم اللي عطاونا نشوفوا شنو كاين ومن بعد يحل الله. المهم قالوا لنا 14 يوم نجلسوا، احنا غادي نجلسوا هذا 14 يوم. هما صراحه ما قالوش بالضبط، ولكن الدول الاوروبيه الاخرى في الهضره اللي كيهضروا كيقولوا خلي عاطين الاجل ديال 14 يوم فين كيبان هذا الفيروس. دونك حنايا غادي نتسناو هذا 14 يوم ويحل الله. المهم البنات ما تاخذوش الامر هكاك ضحك ولعب، بالعكس خذوه بجديه. وحاجه واحده اخرى بغيت نقولها لكم، والله العظيم والله العظيم والله العظيم الا كاين الخير. حنا عندنا هنايا في المغرب راه كاين الخير تبارك الله، مرجان هكذا كيطيح، كارفور هكذا كيطيح، ولكن حنا اللي دايرين لراسنا هاد الجوع وهاد اللهفه. غادي تقولوا لي كاينين بعض شي ناس هنايا غادي يقولوا لي الناس كيخرجوا كيتسخروا باش ما يبقاوش كل مره كيخرجوا كيمشيو كيشريو، ولكن بزاف على هذاك الستوك بزاف باش الواحد يعمر شاريو واحد كله طحين وشاريو واحد كله ماء وشاريو واحد كله سكر وسنيده وشاريو واحد كله زيت. عرفتي شحال ديال الشريوت واحد شخص واحد او عائله اسره مخرجه هذاك الشيء كامل؟ شنو خليتو للمسكين؟ راه كاين واحد مسكين ما عندوش هذاك الفلوس اللي نتوما عندكم باش غادي تمشيو تشريو هذيك النسبه كامله ديال المؤونه وتخبعوها. راه كاين مسكين واحد اللي ما يقدرش يخرج ولو حتى 500 درهم في الصخره ديالو. فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ يعني كاين مسكين اللي كيمشي كيشري يلاه ما عند مول البيسري يلاه سكر ب6 دراهم او 7 دراهم، يعني ما يقدرش يشري باكيات يعني. ومنين يمشي الواحد يقلب على الحاجه يلقاها ما كايناش. دونك خذوا غير داكشي اللي غادي تقدروا نتوما تستهلكوه. حنا ماشي في المجاعه، حنا ماشي في الجوع، حنا ماشي عاطيننا عام الجوع كيقولوا لنا هذا عام الجوع ديروا ستوك. لا، هذا واحد الفيروس، واحد المرض اللي هو خطير. وهذا المرض هذا ماشي غنقولوا مرض عاطينا الله غير هكاك ديال سخانه ولا حلاقه ولا شي حاجه وغادي تدوز. هذا مرض فيروس بحال نقول لكم، ما بغيتش ندخل في التفاصيل، وانما بحال راه مصوب بنادم. هادشي اللي بغيت نقول لكم، يعني شي حاجه اللي هي خطيره. المهم انا ما غاديش نهضر، ما غاديش نتعمق في الموضوع لان غادي ندخل في شي حاجات ماشي هما هادوك، وماشي من حقي انني نهضر فيهم لان ماشي سوقي في هذاك الشيء كامل. انا فقط يوتيوبر كنتقاسم معكم اليوميات ديالي وروتينات ديالي ونعطيكم افكار ولا نقول لكم ها منين تشريو هذه الا بغيتوها. يعني كنتقاسم معكم اليوميات ديالي، يعني ما عنديش الحق انني نهضر في شي حاجه اكثر من هذه. بالنسبه للبنات اللي غادي نقدر النصيحه اللي غادي نقدر نقولها لكم من غير انني نهضر في موضوع ديال الطب، لانني انا بعيده كل البعد، انا ما قريت لا طب ولا صيدله ولا حتى شي حاجه، باش ما غاديش نجي عندكم نبقى نقول لكم بحال شي قنوات احقا بخروا بهذه باش تحاربوا هذا الفيروس هذا، اولا مثلا نقول لكم ديروا هاد الخلطه هذه باش توقيو راسكم ولا باش تخرجوا هاد كورونا من داركم ولا شي حاجه كي بحال هكا. انا ما غاديش نهضر في هذا الشيء لان انا كي قلت لكم ما قارياش الطب. راه تبارك الله كاينين قنوات اللي هما تمشيو تصنتوا لهم، هما اللي غادي تقدوا تاخذوا واحد الفائده من عندهم او واحد الاستفاده من عندهم اللي بصح قاري الطب وعارف.
راه تبارك الله الصين اللي هي واحد الدوله قويه وكل شيء، ومازال لحد الان ما لقاوش الدواء ديال هذاك الشيء. لا عاد حراك نتوما غادي تثيقوا في يوتيوبر تدخل لكم ديروا هذه الوصفه وما غاديش تقاسوا بهذا الفيروس. فالبنات ما ديروش راسكم بانكم ساذجين، خليكم ذكيين وعرفوا بان راه هذوك القنوات راه غير تخربق وصافي، كيقول لكم خلطوا هذه مع هذه باش توقيو راسكم وهذا وهذا. فقط الوقايه هي تغسلوا يديداتكم مزيان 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 مزيان، غسلوها مزيان مزيان، تقيسوا في اي حاجه تغسلوا يديداتكم. من بعد الا جا شي حد يسلم عليكم ما تحشموش منه، لان دابا كاين هذا الفيروس هذا بطبيعه الحال، ما تحشموش، ما تسلموا على حتى شي واحد، خليكم بعادين عليه بواحد جوج ديال المتر في حاله الا تلقيتوا شي واحد. اما من الاحسن انكم تجلسوا في ديوركم وتقابلوا وليداتكم وما كاينش الخروج. بالنسبه لهادو السيدات اللي جالسين في الدار، بالنسبه للسيدات اللي كيخدموا في الزنقه الله يعاونكم، ولكن من الاحسن ما حاولوا انكم ما تخلطوش بزاف مع عباد الله. وكيقول لكم جات شي تسلم عليكم ولا شي واحد يسلم عليكم، السلام ديال الله من البعيد، وما تكثروش بلا بلا والهضره وهذاك الشيء، لان في صالحكم نتوما. اما الا مشيتو حشمتو درتو الخاطر لواحد اخر راه غادي تجيبوها في صحتكم نتوما وفي حياتكم نتوما وفي وليداتكم كذلك. وبالنسبه لرجالاتنا اللي كيخدموا الله يعاونهم، حتى هما الصراحه الدومين ديالهم صعيب. الرجال اللي كيخرجوا يخدموا في الزنقه يوميا ولساعات طويله الله يحسن عوانهم. كنتمنى يديروا شي يديروا هذيك الكمامه، يديروا ليغات، يديروا بزاف د الحاجات، يحاولوا حتى هما على اساس ما يتخلطوش هكا مع عباد الله بزاف، على ما تفوت هاد الوقيته هذه ونشوفوا ان شاء الله باذن الله اشنو غادي يوقع. بالنسبه للمغرب راه تبارك الله ما شاء الله، راه الحمد لله الحمد لله ما كاينش بزاف د الحالات، ولكن الله يسر الله يحد البس. راه 53 حاله لحد الان اولا 54 حاله، ماشي سهله اللي لقاوها، هذا الشيء اللي مصرح به. اما ما خفيه كان اعظم، ما باينش داكشي اللي شنو كاين، غير اللي مصرحين به ها شحال وشحال. يعني قبل كانوا غير هذوك السائحين هما اللي كانوا مقيوسين، استغفر الله العظيم سمحوا لي. وكانت واحد المراه كبيره مغربيه واللي ماتت الله يرحمها، وشي وحده كنظن حتى هي شي سائحه حتى هي ماتت. المهم لحد الان حاله وحده مغربيه اللي ماتت، اللي هي ديال داك السيده الكبيره الله يرحمها. ولكن يعني دابا 54 حاله في المغرب، راه حنا غاديين وكنتزادوا، فيا ربي يحد الباس، وانا لله وانا اليه راجعون باش هذا الشيء يتحبس ما يبقاش، ويا ربي يلطف بينا لان هذا غضب الله كينزل. يا ربي لما تلطف، يا ربي لما تهز علينا هذا البلاء. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. اما بالنسبه راه اللي كيدير الفرائض ديالو، خمسه ديال الفرائض اللي كيديرهم في النهار، فاكيد راه ما غادي يتقاس حتى شي حاجه، لان ربي اصلا كيقول لك الطهاره اولا النظافه من الايمان. يعني الواحد ملي كيكون نظيف راه من الايمان، والحاجه والا كنتي مؤمن راه حتى شي حاجه ما غادي تقيسك الا ربي مكتب عليك شي حاجه. راه الا غسلتي يدك 5 المرات، غير الا توضيتي 5 المرات حتى شي حاجه ما غادي تقيسك. يعني الاسلام ديالنا اولا الدين ديالنا راه فيه بزاف ديال الحوايج اللي هما زوينين، خاص الواحد غير يعرفهم، والواحد يتوكل على الله ويكمل. وشي اي حاجه تسمع عند الله مرحبا بها، ما تجيش غير من عند العبد. غير حاجه وحده نقولها لكم، وهو جلسوا في ديوركم. هذه هي الحاجه اللي نقدر نقولها لكم. اما باش نعطيكم شي نصيحه طبيه اولا شي حاجه، ما غنقدر نعطيكم حتى شي حاجه باش نقول لكم راه كنبخر داري ولا دايره شي وصفات ولا دايره شي حاجه، ما كندير حتى شي حاجه، كلشي في يد الله. ولكن انا قلت لكم حاولوا انكم تغسلوا اليديدات لوليداتكم. الا شفتوهم لعبوا في لي جوي ولا شي حاجه عاوتاني غسلوا لهم يديداتهم. لي جوي ديالهم قبطوهم، عقموهم في شويه اما ديال جافيل اما ديال الخل، ما تخليوهمش هكا كيلعبوا بهم ويطيحوا في الارض ويوليو عاودوا يهزوهم ويديروهم في فمهم ولا شي حاجه. المهم حنا ما كنشوفوش ولادنا شنو كيديروا، ولكن المهم حنا نحاولوا وتما باقي حل الله هادشي اللي كاين. نتمنى نكون كنت خفيفه في هذا الفيديو على قلوبكم. صراحه كنت باغا ننزل لكم فيديو مسجله ديجا قبل، غتشوفوه من بعد. من هذا لابسه فيه جلابه صفراء، خرجت انا وحماتي وماما، خديت وين بلا نحرق لكم مفاجاه غدا ان شاء الله تشوفوه. خديت واحد الحاجه للدار، ولكن ومسجل شحال هذه دابا تقريبا تكون شي سيمانه باش مسجل. كنت هو اللي غادي ننزلوا لكم غدا، ولكن بما ان في هذه الظروف هذه قلت نهضر معكم. و نتمنى كي قلت لكم هذا الفيديو يكون خفيف على قلوبكم، وان شاء الله نتلاقاو في الفلوق ديال غدا ان شاء الله. وبما ان عندي واحد النسبه ديال
ديال المتتبعين كيتبعوني، فقلت علاش لا ما نهضرش معاهم ونخوي قلبي عليهم ونقول لهم اشنو خاص يكون. ونتمنى انكم تقبلوا هادشي اللي بغيت نقول لكم، لان ديجا انا هضرت في الموضوع. وفاش هضرت في الموضوع يعني فاش قلت لكم راه القرايه، حيت انا يلاه كنت سمعتها بنهار الجمعه وطلقتها لكم نهار السبت في الصباح. فاش سمعت الاخبار قلت لكم بان القرايه غادي توقف لواحد الاجل غير مسمى، وقلت لكم بان القرايه غادي تكون غادي تدوز في الاذاعه ديال الرابعه. المهم قلت لكم داكشي اللي سمعتوه، كانوا بعض شي كومونتيرات اللي جاو كيقولوا واغي يكوني هانيه، حنا راه حنا سمعناه هذاك الشيء وعارفينه. يعني انتينا سمعتيه وانتينا عارفه، كاينين شي وحدين اللي ما سامعينوش وما عارفوش. يعني حتى انا بعض شي مرات راه ما كتوصلنيش المعلومه، حتى كنشوفها عند شي يوتيوبر واحد اخرى او لا كنشوفها عند شي حد اخر عاد كتوصلني. يعني ماشي ضروري انك انتينا الا كنتي عارفاها تكتبي هذاك الكومونتير راكي عارفاها، راه كلشي عارفه. داكشي علاش درت هذا الفيديو هذا. وبما ان متبعيني واحد الكم ديال الناس، من هنا كنوجه لهم تحيه وكنقول لهم شكرا على الدعم ديالكم، وشكرا على المتابعه ولا المشاهده اللي كتشاهدوا القناه ديالي. قلت علاش لا ما نهضرش معاهم ونقول لهم ها شنو كاين وشنو كاين. ولكن السبب الرئيسي علاش خرجت وهضرت لانني فريمون شفت تران عامره. هذه راه ما كيتقبلهاش العقل، هذه ماشي عطله، هذه توقفات القرايه. يعني باش يعني باش الواحد نشوفوا هادشي واش غيتحد ولا غادي يزيد. ولكن بنادم خصو غير فين يتجمع وفين يضحك وفين هذا. ولكن خليك في دارك وتحكي مع وليداتك، ومن بعد منين يفوت هاد الازمه كامله ويفوت هاد المرض داك الساعه تجمعي وتحكي وخوي قلبك ونشطي وخرجي وتساري. راه اصلا ما جايه غير الصيف والعطله. اما دابا حاليا فكنتمنى على اساس كل وحده تجلس في دارها وتشد عليها باب دارها، وتا الا كان شي حد باغي يجي عندها ولا شي حاجه تقول له لا، ماشي لا على اساس لا ما تجيش لعندي ولا بانك انتينا خايبه ولا ما تسلمش عليا، الواحد ياخذ منك واحد الموقف اللي هو محرج ولا شي حاجه. ولكن المهم من الاحسن انك تشدي باب دارك وتجلسي في دارك على ما تفوت غير هاد لا بيريود هادي ويح الله. هادشي اللي بغيت نقول لكم. انا ديجا دابا ماما وخالتي غادي يمشيو بحالاتهم، وقسما بالله العلي العظيم الا كنخمم لهم في هذيك الطريق اللي غادي يتلاقاو مع باغيين يهبطوا في الكار. دونك مع هذيك داك الكار كيفاش غادي يكون بالنفس ديال كل واحد والعطيس ديال كل واحد والسعله ديال كل واحد. يعني غير يا ربي لما تلطف وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. قلت لهم يجلسوا ولكن مجبرين على انهم يهبطوا، ما عندنا ما نديروه دابا، واللي مكتبها الله هي اللي غادي تكون. فانا وصلت للتالي ديال لا فيديو. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم. الا عجبكم اكيد دعموني باللايك ديالكم. ما نقول لكم تهلاو في راسكم، تتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. باي باي.